الواثبين لظلم آل محمد ومحمد ملقا بلا تكفيني والقائلين لفاطم آذيتنا في طول نوح دائم وحنيني والقاطعين أراكة كيما تظل في ظل أوراق لها واغصوني ومجمعي حطب على البيت الذي لم يجتمع لولاه شمل الدين والداخلين على البتولة بيتها والمسقطين لها أعز جنيني والقائدين إمامهم بنجاده والطهر تدعو خلفهم برنيني خلوا ابن عمي أو لأكشف بالدعاء راسي وأشكو للإله شجوني ما كان ناقة صالح وفصيلها بالفضل عند الله إلا دوني. بعد وين راحت الزهرة يا حبيبي؟ قال ورنت إلى القبر الشريف بمقلة عبرا وقلب مكمد محزون نادت وأظفار المصاب بقلبها أبتاه عز على العدات معيني أبتاه هذا السامري وعجله تبعا ومال الناس عن هاروني أي الرزايا أتقي بتجلده هي في النوائب ما حيت قريني. وش هالمصايب يا زهرة؟ قالت فقدي أبي أم غصب بعلي حقه أم كسر ضلعي أم سقوط جنيني. راحت القبر وودت السبطين معها تمشي وهي تجري على الوجن دمعها وسمعت حنين المصطفى يومين سمعها وهوت على القبر الشريف تصيح يا أجر الرسالة يا محمد
محمد ما تأدى منهم ولا شفنا كرامة ولا مودة. جاني الظالم واتبع الآخر ببعده، ورايات معقودات داروها على الباب، ولا كفاهم غصاب ميراثي ومنعي، حتى عصروني وكسروا يا ياب، وبس ما سمعني يا الأبو أبكي وأنعي، قال اضربوها لا تصب الدمع سجاء. والله يا ابو ابراهيم ما بطل حنيني، ما دام يطرق مسمعي وتشوف عيني جماعة اللي سقطوا بعدك جنيني، وخانوا الوصية وعصرون بصاير الباب. أين المنادون وفاطمة؟ ولكن الأمر لله، لا حول ولا قوة إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ آمنا بالله، صدق الله مولانا العلي العظيم، وصدق رسوله الكريم محمد. شاءت الإرادة الإلهية أن تكون الزهراء صلوات الله وسلامه عليها موضع عناية الله عز وجل في كل جانب من جوانب حياتها الشريفة. خذ أي جانب من جوانب سيرة الزهراء عليها السلام، وأي محطة من محطات حياتها الشريفة، ستجد أن ثمة هنالك سر من أسرار الله عز وجل قد استودعها في الصديقة الزهراء عليها السلام. تعال مثلا إلى مبدأ وجودها. كيف تكونت فاطمة؟ كيف انعقدت نطفتها الشريفة؟ انعقدت نطفتها الشريفة بطعام أكله النبي من ثمر الجنة، لذلك صارت حوراء إنسية. هذا سر من أسرار الله قد استودعها الله في فاطمة.
تعال حتى إلى رائحتها الزكية. النبي صلى الله عليه وآله يقول: كنت كلما اشتقت إلى شم رائحة الجنة شممت رائحة فاطمة. سر من أسرار الله عز وجل. تقدر تكشف هذا السر؟ ما تقدر، لكن الروايات دلت عليه. تعال مثلا إلى اسمها الشريف، ألقابها الشريفة. في الرواية عن الإمام الصادق سلام الله عليه: إن لجدتي فاطمة 9 أسماء عند الله عز وجل. يعني بلغت العناية الإلهية بفاطمة أن الله ما ترك مجالا إلى النبي حتى أن يسميها، بل أن الله قد اختار لها أسماء من عنده سبحانه وتعالى. وتعال إلى أسماء فاطمة عليها السلام. تعال فسر أسماء فاطمة عليها السلام. روايات متعددة في تفسير اسم فاطمة، كلها أسرار لفاطمة عليها السلام. تارة تسمى فاطمة لأنها فطم الخلق عن معرفتها، وتارة أخرى تسمى فاطمة لأنها فطمت وشيعتها عن النار، وغيرها من الروايات. كل هذه أسرار قد اكتنفت حياة الصديقة الزهراء صلوات الله وسلامه عليها. ومن جملة الأسرار، وهي موضوع الليلة، من جملة الأسرار التي اكتنفت حياة الزهراء عليها السلام سر علاقتها بأمير المؤمنين عليه السلام. إخواني المسلمين في ذلك الوقت كانوا على طائفتين. هناك طائفة من البسطاء، من الفقراء، من الضعفاء، الذين كانوا إنما يتقربون إلى رسول الله رضا لله سبحانه وتعالى، تقربا منهم لله سبحانه وتعالى. في المقابل كانت هناك طائفة أخرى من المسلمين، وهم أهل الغنى، أهل الثراء، أهل الوجاهة. هذول كانوا في تقربهم إلى رسول الله صلى الله عليه وآله على أنماط وصور متعددة. شوف، خل أضرب لك مثال. مثلا بعض المسلمين كان لأجل أن يتقرب ويتزلف إلى رسول الله صلى الله عليه وآله، كان إذا جلس النبي في مجلسه في مسجد النبي صلى الله عليه وآله، رزقنا الله وإياكم الوصول، النبي كان عنده مجلس في مسجده، كان يجلس فيه يلتقي بالناس، يعالج فيه أمورهم، أمور دنياهم وغيرها. بعض المسلمين لأجل أن يتزلف ويتقرب إلى رسول الله ايش كان يسوي؟ كان يدخل من الباب، يتخطى رقاب المسلمين، يباعدهم حتى وين يقعد؟ بعد مباشرة لصيق برسول الله، الركبة بالركبة. زين، شنو يريد يسوي من هذه الحركة؟ شنو الهدف من ذلك؟ يريد يراوي المسلمين، يريد يراوي الناس. شوف شلون رسول الله يقربني من، شوف شلون رسول الله يعطيني الحظوة، يعطيني القرب. هالشكل كان بعض المسلمين. كان كلما أراد النبي أن يتكلم، بعضهم من شدة مزاحمته لرسول الله كان يدلي برأسه إليه. ليش؟ حتى يناجيه، يكلمه في السر. كل هذا شنو هدفه؟ أنه كان يريد أن يوهم الناس، عامة الناس، بأنه من ذوي القربى، من ذوي الزلفى، من أصحاب الحظوة عند رسول الله صلى الله عليه وآله. ويا ريت يتكلمون يا النبي يعني بأمور يمكن أن يستفاد منها، إنما أمور دنيا، يشغلون رسول الله صلى الله عليه وآله ويشغلون سائر المسلمين عن أن يلتقوا بالنبي صلى الله عليه وآله. لكن النبي بطيب أخلاقه: وإنك لعلى خلق عظيم. لذلك النبي ما كان ينهر أحد منهم، ما كان يزجر أحد منهم. هنا تدخلت السماء، خاطبت المسلمين. النبي كان يتأذى، يريد يشوف شؤونات المسلمين، ما كانوا يخلون من كثرة مزاحمتهم له.
نزلت آية من الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا إذا ناجيتم الرسول فقدموا بين يدي نجواكم صدقة. تريد تتكلم ويا الرسول، تريد تتحادث وياه، عندك سوالف خاصة، تريد تبين إلى الناس بأنك مقرب من النبي صلى الله عليه وآله، بسيطة، قدم صدقة وتعال إلى النبي صلى الله عليه وآله. شوف هذا المجلس الغاص لرسول الله صلى الله عليه وآله. إجا في اليوم الثاني النبي إجا دخل المسجد، قعد تسند في مجلسه، يطالع يمين وإذا ماكو أحد، يطالع يسار وإذا ماكو أحد. وين راحوا هذولا المسلمين اللي كل واحد يدعي الزلفى والقربة؟ وينهم؟ ما حد موجود، كلهم تفرقوا. تقول الروايات إلا رجل واحد، إلا رجل واحد اقترض دينارا وابتاعه دراهم، يعني بتعبيرنا العامي صرف هالدينار إلى دراهم، 10 دراهم، فكان في كل يوم يقدم درهما صدقة ليناجي رسول الله صلى الله عليه وآله. وعلى مدى 10 أيام كل يوم يدفع صدقة درهم واحد، حتى إذا انقضت تلك الأيام خرج إليهم ينادي: علمني رسول الله صلى الله عليه وآله 1000 باب من العلم ينفتح لي بكل باب 1000 باب، فكان هو علي بن أبي طالب. لهذا أمير المؤمنين كان يتفاخر على المسلمين، يعتبر هذه من جملة فضائله عليه السلام. كان يخاطبهم يقول: إن في كتاب الله لآية ما عمل بها أحد قبلي ولا يعمل بها أحد بعدي. أي آية تلك يا أمير المؤمنين؟ قال: هي آية النجوى، إذا ناجيتم الرسول فقدموا بين يدي نجواكم صدقة. إلى أن نسخت الآية، ونسخت بآية قد أنزلها الله يعاتب بها المسلمين، يقول: أأشفقتم أن تقدموا بين يدي نجواكم صدقات؟ اثاقلتم؟ أول كنتوا تزاحمون النبي صلى الله عليه وآله الركبة بالركبة، الآن لما فرضنا عليكم الصدقة أشفقتم منها؟ هو هذا فضيلة لأمير المؤمنين عليه السلام. فهذه صورة أولى من صور التقرب إلى رسول الله صلى الله عليه وآله. الصورة الثانية: بعض المسلمين لا يريد يتقرب إلى النبي، فكان يتقرب إليه عبر عرض بناته للزواج منهم. كان كل واحد من هذولا يدخل على رسول الله: يا رسول الله هذه بنيتي تزوجها. لهذا أنت تشوف تعدد زيجات رسول الله صلى الله عليه وآله. شنو السر وراءها؟ السر وراءها أن النبي صلى الله عليه وآله كان يريد أن يؤلف بعض تلك القلوب، وكان يريد أن يقيم الحجة على بعضها، حتى لا يجون يوم القيامة يشتكون: والله احنا جينا نريد نتقرب إلى رسول الله، عرضنا عليه بناتنا ما قبل بها النبي، ما يريد ياخذ من عندنا، يريد ياخذ من عند عوائل معينة. فالنبي حتى يقيم الحجة وحتى يألف هذه القلوب قبل بالزواج من بعض تلك النسوة. ليش؟ تأليفا للقلوب وإقامة للحجة. هذه صورة ثانية. صورة ثالثة، هذا اللي أريد أوصل إليها: بعض صور التقرب إلى رسول الله صلى الله عليه وآله كانت تتم عبر الزواج من فاطمة عليه السلام. كثير من المسلمين كان يدخل على رسول الله يطلب خطبة الزهراء، يريد يتقرب إلى النبي من خلال الزواج من فاطمة عليه السلام. النبي مرة يتعذر، ومرة يقول لهم هذه صغيرة، ومرة يقول لهم إن أمر فاطمة ليس بيدي، إنما أمرها بيد الله سبحانه وتعالى. وبعض الروايات تقول تأذى رسول الله صلى الله عليه وآله،
يعني من كثر إلحاح بعض المسلمين على خطبة فاطمة بلغ الأمر بالنبي أنه قد تأذى من شدة إلحاحهم، وكل مرة يقول لهم أمرها بيد الله سبحانه وتعالى. لكن تدري متى تأذى النبي أكثر؟ لما دخل عبد الرحمن بن عوف، وهذا كان من الأثرياء، يعني من أهل الأموال. هذا اعتقد وظن في باله أن النبي صلى الله عليه وآله إنما كان يرد المسلمين عن خطبة فاطمة بسبب أن النبي صلى الله عليه وآله يريد يساوم على الزهرة، يعني يريد يشوف مهر غالي إلى الزهرة عليه السلام، فكان يرد المسلمين عن خطبتها. وهذا من أهل الثراء. وتعرف أنت الطبع الجاهلي لا زال في بعضهم موجود إلى زمان رسول الله، بعض الطباع الجاهلية لا زالت موجودة. فهذا إجا يريد يتفاخر على النبي صلى الله عليه وآله، فقدم بين يدي رسول الله مهرا جزيلا، مهر ضخم. النبي أراد أن يردعه. هذا ما ينفع إياه تقول له والله أحسنت رحم الله والديك، لا بس ترى الزهرة أمرها بيد الله، هذا ما ينفع إياها الطريقة. تقول الرواية انحنى رسول الله صلى الله عليه وآله فقبض قبضة من التراب، وإذا بهذه القبضة قد تحولت في يده درا أبيض. وكأنه يقول إليه بلسان الحال اللي بيد القدرة أن يحول هذه القبضة من التراب إلى در أبيض على بالك يفتكر بأموالك. نبي يريد يوصل إليه هذه الرسالة، اللي قادر على هذا الصنيع يحتاج إلى أموال، قم فإنما أمرها بيد الله عز وجل. ابن حجر في صواعقه، وهذا من العجيب أن ابن حجر يروي هذه الرواية. تعرف ابن حجر في صواعقه شقد مبغض لأهل البيت وللأئمة، هو أساس كتابه إنما بني على رده كما يزعم على أهل الرافضة، لكن مع ذلك يروي الرواية. عبد الرحمن ابن عوف نفسه هذا اللي إجا يخطب فاطمة عليها السلام هو يروي الرواية. يقول كنا في يوم من الأيام جلوس إذ خرج علينا رسول الله وجهه كالقمر، يشع مستبشر فرح. قلنا يا رسول الله صاير ما الأمر؟ قال أتتني بشارة من ربي تأمرني أن أزوج النور بالنور. يا رسول الله ايش تقصد بهالكلام هذا؟ قال أمرني الله أن أزوج عليا من فاطمة فإن الله قد زوجهما في السماء قبل أن يزوجهما في الأرض. عاد الرواية فيها تكملة، الرواية فيها تكملة ولطيفة الرواية واقعا. يقول النبي صلى الله عليه وآله وقد أمر الله عز وجل رضوان خازن الجنان أن يزين الجنة، وأمره أن يهز شجرة طوبى، فهزها رضوان وإذا بها قد حملت صكوكا رقاقا. صكوك، شنو هاي الصكوك؟ صكوك لكل محبي علي وفاطمة من النار. وإن الله عز وجل قد وكل ملائكة يجلسون تحت شجرة طوبى فيتلقفون تلك الصكوك حتى إذا كان يوم القيامة يعطوها لمحبي علي وفاطمة أمانا من النار كرامة لزواج علي من فاطمة عليهما السلام. هذا سر من الأسرار. تقدر تكشف سر هذا؟ تقدر تكشف هذا اللغز، هذا السر؟ ما تدري. الله أمر أن يزوج عليا من فاطمة، لكن
لعل من أهم الأسرار في هذا الزواج بين النور والنور أن الله عز وجل أراد أن يهيئ بيتاً يكون هو البيت الأسمى والأعلى شرفاً، يكون هو البيت النموذجي من ناحية العصمة، يكون هو البيت الذي يكون مصداقاً لقوله تعالى: خلق من آياته أزواجاً لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. تجلت المودة والرحمة كلها في بيت علي وفاطمة. وحري بنا نحن الذين ندعي صدق ولائنا وانتمائنا لعلي وفاطمة أن نقرأ معالم هذا البيت، وأن ندرس كيف كانت المودة وكيف كانت الرحمة بين علي وفاطمة. الله عز وجل إنما أراد أن يهيئ هذا البيت ليكون هو البيت القدوة والنموذج لكل بيوتات المسلمين. هذا البيت الذي أذن الله أن يرفع ويذكر فيها اسمه، هذا البيت الذي كان من أفاضل بيوتات الأنبياء برواية رسول الله صلى الله عليه وآله. يقول الإمام الصادق سلام الله عليه: لولا أن الله قد زوج أمير المؤمنين من فاطمة لما كان لها كفو على وجه الأرض آدم فمن دونه. لولا علي سلام الله عليه. لذلك تعال شوف بيت علي وفاطمة كيف كان. يقول الإمام الصادق سلام الله عليه: كان أمير المؤمنين، شوف المودة والرحمة، كان أمير المؤمنين سلام الله عليه يكنس ويستقي ويحتطب، هذه مسؤوليات أمير المؤمنين. وكانت فاطمة عليها السلام تعجن وتخبز وتطحن. لذا في الرواية أن أمير المؤمنين لما تزوج من فاطمة وزع بينه وبينها مسؤوليات البيت. قال لها: يا فاطمة إن عليك ما دون الباب وما خارج الباب فعليه. وشوف المودة وصلت إلى أي درجة، أن فاطمة كانت تستحي من الله أن تكلف عليا ما لا تقدر. الله أكبر. الرواية تقول يوم من الأيام دخل أمير المؤمنين سلام الله عليه على فاطمة جائع، فقال لها: يا فاطمة أعندك شيء تطعميني؟ عندي شيء في الدار. قالت: يا أبا الحسن والله هذه يومين ثلاثة ترى ما عندنا شيء في الدار. قال لها: يا زهرة لكن كنتين تقدمين إلي الطعام. قالت: ذلك طعام كنت أوثره لك على الحسن والحسين عليهما السلام. طعام الحسن والحسين كانت الزهرة تقدمه إلى أمير المؤمنين سلام الله عليه. قال لها: أما أعلمتيني بذلك يا فاطمة؟ قالت: كنت أستحي من الله أن أكلفك ما لا تقدر. تقول الرواية: فخرج أمير المؤمنين سلام الله عليه فاقترض دينارا ونزل إلى السوق. تقول الرواية: نزل إلى السوق وإذا به قد التقى بالمقداد. شافه قاعد في حرارة الشمس وطالع في عز الظهيرة، شو مطلع عنا؟ وقاعد وحاط راسه بين ركبتيه حزين. يا مقداد شو اللي مطلع عنك؟ قال: خلي سبيلي يا أبا الحسن، لا تكشف أمري، خلي سبيلي. أصر عليه أمير المؤمنين: إيش عندك يا مقداد؟ قال: يا أبا الحسن الذي أخرجني من بيتي هم عيالي، ما عندي شيء أكلهم، ما عندي شيء أطعمهم. تقول الرواية: فأخذ أمير المؤمنين ذلك الدينار الذي اقترضه ليطعم به فاطمة والحسن والحسين فآثره على المقداد عليه.
أبا الحسن وما أدراك. تقول الرواية بعد أمير المؤمنين رجع مباشرة إلى المسجد، وظل في المسجد يصلي لله ركعات إلى أن حل وقت العشاءين. وصلى أمير المؤمنين جماعة مع رسول الله صلى الله عليه وآله. انتهوا من الصلاة فرغوا، إجا رسول الله إلى أمير المؤمنين سلام الله عليه فغمزه برجله، تقول الرواية يعني أشر عليه، قوم يا أبا الحسن أريدك. النبي راح وقف على الباب، أمير المؤمنين بعد قام فرغ من الصلاة وإجا إلى رسول الله، وإذا بالنبي ينادي يا علي أعندك شيء نتعشاه الليلة. هذا وحي من الله. الله أمر رسول الله أن يشير إلى أمير المؤمنين سلام الله عليه أعندك شيء نتعشاه الليلة. استحى أمير المؤمنين وإيش يقول؟ نكس راسه، قال له يا علي إن كان عندك وإلا مشينا عنك. فقال له على استحياء هلم بنا يا رسول الله، تعال يا رسول الله. وراح أمير المؤمنين ويا النبي إلى دار فاطمة، وهو يدري أن بيت فاطمة ما كان فيه شيء، طالع من عند الزهرة والزهرة ما كان عندها شيء من الطعام. تقول الرواية فدخل رسول الله صلى الله عليه وآله بيت فاطمة وكانت تصلي في مصلاها، فسلم النبي قال السلام عليكم. سمعت الزهراء بأبي هي وأمي صوت رسول الله فأسرعت وفرغت من صلاتها وجاءت إليه وانكبت على قدمه، ثم مسح النبي على رأسها فقال لها بني أعندك شيء نتعشاه الليلة. تقول الرواية فجلس النبي وأمير المؤمنين وإذا بالزهراء قد جاءت إليهما بجفنة، طعام خبز، وفي الروايات خبز ولحم، قدمته بين يدي رسول الله وأمير المؤمنين. فنظر أمير المؤمنين إلى فاطمة نظرة شحيحة، تقول الرواية يعني فيها شدة. قالت يا أبا الحسن أصنعت شيء يجعل منك تنظر إلي هذه النظرة الشحيحة؟ قال أوصنعت أعظم من هذا؟ تقولين في النهار أنه ما كان شيء في البيت من الطعام، والآن من أين جاءت هذه الأطعمة؟ من أين جاء هذا الطعام الذي لم أشهد مثله رائحة زكية؟ أشارت فاطمة إلى السماء قالت يا علي والله ما كان عندنا شيء. تقول الرواية وإذا بالنبي قد غمز كتف أمير المؤمنين وقال له يا علي هذا جزاء دينارك الذي قد أقرضته، هذا الدينار اللي دفعت إلى المقداد يا أمير المؤمنين هذا جزاء. وإن الله عز وجل قد أبى إلا أن يجري فيكما مثل زكريا ومريم، كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا؟ قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. هذا بيت علي وفاطمة، وهكذا كانت فاطمة لعلي. يقول أمير المؤمنين كلما نظرت إلى وجه فاطمة انجلى عني الهام. يقول من أدخل الدار وأنا مملوء بالهم، من أنظر في وجه فاطمة ينجلي عني همي. لكن تدري يا حبيبي متى أمير المؤمنين دخل على قلب الهام؟ تدري؟ لما أن دخل في مثل هذه الأيام على فاطمة. تدري على أي حال الزهرة يا حبيبي هالأيام؟ ممددة على فراشها تتقلب لكن بصعوبة،
ما تقدر الزهرة تنقلب. الرواية يقول كانت فاطمة لا تنام إلا على جنب واحد، وكانت إذا أرادت أن تنقلب على الجانب الآخر وضعت يدها على جنبها وأنت أن صاحت ضلعي. هذه احنا على رواية أن فاطمة ماتت بعد 75 يوم من رحيل رسول الله. لكن أسألك بالله، تدري شلون عاشت الزهراء الأيام؟ أنت يا مؤمن بسم الله عليك وعلى عمرك، إذا أصبت بجرح ما تقدر تنام الليل. الزهرة يا حبيبي 75 يوم تتألم من عينها الملطومة. 75 يوم فاطمة تتألم من ضلعها المكسور. 75 يوم فاطمة تتألم من وكزة المسمار في صدرها. 75 يوم فاطمة تجر الأنة بعد الأنة تنادي إلى أن دخل عليها أمير المؤمنين في مثل هذه الأيام، يشوف الزهرة تجر الونة بعد الونة. الزايد عليك اليوم يا زهرة تلوجي، بطلي ونينك ذاب قلبي لا توني، يم الحسن بطليل ونين وجاوبيني، وشوف يا ولادك بالبواكم ذوبيني. قالت يا حيدر فرقوا بينك وبوداعة الله مسافرة عنك يا ابو حسين. لا تقولين هالكلام يا زهراء، تقومين بالسلامة. قالت من هالمرض ما اشوف يا حيدر سلامة، تزوج عقب عيني يا ابو حسين بأمامه، وبس الله الله عقب عين بهاليتامى، سكن خواطرهم ونشف دمعة العين. وعندي وصية يا علي. وإيش هالوصية يا زهرة؟ قالت واجمع أصحابك عقب موتي وجهزوني، وطلعوا الجنازة بليل خفية ودفنوني. علي واللي كسروا ضلعي وبالباب عصروني، لا يحضرون جنازتي يا مشيد الدين. ليش ما تبغينهم يحضرون الجنازة يا فاطمة؟ قالت ما قصروا يا مرتضى رضوا ضلوعي، ولليوم من ضرب الرجس ما سكر راعي. أنا بعدي على المختار ما نشفت دموعي، وطبلي ولطمني فوق خدي ومحجر العين. لكن ما تحمل أمير المؤمنين يسمع هالكلام من الزهراء. قام ينادي عليها بلسان الحال، يقول يا فاطمة ويا زينة الحور ويا بنت الكليم بجانب الطور، أنا لولا الذي باللوح
مسطور لانفخ عليهم نفخة الصور وخلي الفلك يوقف ولا يدور كله لجل ضلعك وويلا وزهراء. هذا وداع أمير المؤمنين ويا الزهرة، بعد وداع ثاني وأسألك الدعاء. ما أستبق عليك الأحداث، تسمع كل المصايب والتفاصيل ليلة الوفاة، لكن هذا الموقف وأسألك الدعاء. ودعت الزهرة أمير المؤمنين، ودعت الحسن والحسين، وأمرت أمير المؤمنين ياخذ أولاده وياه إلى المسجد. وتمت الزهرة قاعدة في الحجرة ممددة على فراشها، يصور كأنما الزهرة قامت تتلفت يمين وشمال. اجت إليها أسماء تسألها يا أم حسين وش تدورين؟ عمن تبحثين؟ قالت أسماء أدور على زينب. وأنا زينب؟ قالت إليها سيدتي ومولاتي هذاك زينب قاعدة في زاوية من زوايا الحجرة مخلية راسها بين ركبتيها. التفتت إليها الزهرة صاحت يا بنتي والله مشتاقة أضمك يا بعد عمري. ليش ما تضمينها يا زهرة؟ ليش ما تضمينها؟ اسمع يا بنتي والله مشتاقة أضمك يا بعد عمري، لكن العدو الملعون بالعصر هشم صدري، وعذري مثل قبالك يا بنتي وطالعي، وعذري من المسمار ما أقدر أسولف لك من المسمار. وويلا أحس حين يا بنتي حان قربي لي نور العين. بنية زينب أبا أموت عندي وصية تعالي سريع. أحس حين يا بنتي حان قربي لي نور العين، وصية عندي لك لازم يا بنتي تنفذيها زين. لظهر العاشر محرم عام 61 نفذيها قبل ما حسين ما يبرز للكفار. توصيني على الحسين، وش هالوصية يا زهراء؟ قالت قبل ما يبرز المظلوم قبل صدره نحره، قبل ما يبرز المظلوم قبل صدره نحره، لأن قلبه بمثلث بنزعة من خرز ظهره. وتال الشمر يا زينب بيتربع على حسين وعزينة. قد ورثت من أمها زينب كل الذي جرى عليها وصار، وزادت البنت على أمها، من دارها تهدى إلى شر دار. أون ونا على الزهر وجرها،
وجرها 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 عدوها بنار حجرتها وجرها وبتها اللي الشمر سبها وجرها عن المظلوم يوم الغاضرية بالزهراء وأبيها وبعلها وبنيها والسر المستودع فيها فرج عنا يا الله فرجا عاجلا قريبا كلمح البصر أو هو أقرب من ذلك يا كريم